السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من داخل جامع الشيخ صالح أبو حديد بشارع مجلس الأمة بالسيدة زينب بالقاهرة. الوصول للمكان اللي احنا فيه سهل جدا، تركب أي حاجة من السيدة عيشة وتيجي لهنا علشان نتكلم مع بعض عن تاريخ الجامع الأثري الجميل بتاعنا اللي بناه الخديوي إسماعيل في سنة 1280 هجري 1863 ميلادي، واستمر بناؤه حوالي 4 سنين لغاية ما اكتمل في سنة 1284 هجري 1867 ميلادي. احنا عارفين ان الخديوي اسماعيل ما كانش بيبني جوامع ولا كان له في العماره الدينيه اصلا، كان راجل علماني اوروبي بيشيد فيلل وقصور ويشق شوارع جديده. حتى القاهره الاسماعيليه او القاهره الخديويه اللي عملها في منطقه وسط البلد عندنا دي عملها على النسق الباريسي الاوروبي. ايه بقى اللي يخلي الخديوي اسماعيل يجي هنا ويشيد جامع بالفخامه دي؟ إجابة السؤال ده هنعرفها لما نعرف قصة الراجل اللي اتسمى على اسمه الجامع اللي هو الشيخ صالح أبو حديد، اللي على كلام المؤرخ علي مبارك في كتابه الخطط التوفيقية إن الراجل ده كان في بداية عصره كان قاطع طريق، وكان في عصابة مكونة من 3 أشخاص. هو الأولاني ومعاهم شخص اسمه الشيخ يوسف. الشيخ يوسف ده بقى مدفون فين؟ اللي يمشي في شارع قصر العيني في اتجاهه لميدان التحرير، على اليمين كده قبل ميدان التحرير بشويه شارع مجلس الشعب، فوق صاده زاويه صغيره مدفون فيها الشيخ يوسف ومعاه زغلي. الشخص الثالث كان راجل بيلبس لبس دراويش وقاعد على مكسله بيت متخرب في درب سعاده زي مصطبه كده. الراجل ده كانت الناس بتعتقد فيه وشايفين ان هو ولي صالح وبيتبركوا بيه وكمان بيبوسوا ايده، لكن لما يجي الليل يقلب قاطع طريق. بيعمل ايه؟ اول ما يعدي من قدامه شخص لوحده يقول كلمة السر اللي هي يا واحد. اول ما يقول الكلمة دي افراد العصابة بتوعه يطلعوا من البيت المتخرب يمسكوا الشخص ده يدوله العلقة التمام وياخدوا اللي معاه وممكن كمان يموتوه. الشرطة حست ان في حاجة غلط في المكان ده فعملت لهم كمين. جه ظابط وجاب واحد خلاه يمشي لوحده يعدي من قدام الدرويش بالليل، والدرويش قال كلمة السر يا واحد. طلعوا افراد العصابة وهوب الشرطة طبت عليهم مسكتهم كلهم ومسكوهم ضربوهم. ومسكوا الراجل الدرويش ده فضلوا يضربوه لغايه ما اعترف على زمايله. مين زمايلك؟ قال لهم الشيخ يوسف والشيخ صالح ابو حديد. مصير الراجل الدرويش الاولاني ده اتضرب لغايه ما مات. مصير الشيخ يوسف هو كان مقرب من لازغلي، ولازغلي احنا عارفين ان هو له نفوذ ومقرب من محمد علي. لازغلي كان رئيس مجلس الدواوين اللي هو زي رئيس الوزراء النهارده، ومسك ناظر الجاهليه اللي هو زي وزير الدفاع، فبسبب نفوذه عفوا عن الشيخ يوسف. الشيخ صالح ابو حديد بقى اللي هو الشيخ بتاعنا هيتعمل معاه ايه؟ الشيخ صالح ابو حديد هرب وراح استخبى في بيت واحده ست مغنيه مشهوره، وكان في رجليه قيد حديد. والست المغنيه دي اذاعت وقالت ان الشيخ اتجنن وما بقاش يعرف يتكلم، اعتل لسانه تقريبا بسبب الخوف او الخضه ان هو كان ممكن يتقتل هو كمان زي زميله. ومع الوقت ضاع صيته انه هو ولي صالح وان هو له كرامات وان هو بيعرف الاخبار، وان الناس بدات تروح له تروح تزوره، وبيته ازدحم بقى والنذور جات له والهدايا، والناس بتقول له اعرف لنا بقى الاخبار يا مولانا. وغالبيه جمهوره كانوا من النساء. على كلام علي مبارك يقول لهم هو بقى نايم في بيته على سرير كده ما بيتكلمش، يعني هو بيقولوا بيحرك شفايفه يهز راسه ويحرك شفايفه حركات كده زي الاخرس مش مفهوم كلامه. لكن في واحده ست واقفه على راسه في ايدها مروحه بتروح عليه وهي اللي بتترجم، تقول لهم الشيخ بقى بيقول، يعني واقف قدامه مجموعه كده وهو نايم وعلى كمان جسمه حزام ابيض من الصوف، تقول لهم الشيخ بيقول ان فلانه ستتزوج وفلانه هتصطلح مع زوجها وفلانه هتحمل والغائب يعلم الحاضر. وفي بقى كلمه مهمه كتبها علي مبارك: وزيد يترقى وبكر ينعزل الى غير ذلك. هو بيبقى قدامه مجموعه ناس وكل واحد بقى ياخد ايه، يعني اللي على مقاسه ياخدها، كل واحد يقول الله يا مولانا مدد يا مولانا، يعرف بقى الرساله بتاعته. من ضمن زواره في يوم من الايام كان الخديوي اسماعيل وهو لسه امير صغير ما وصلش للحكم، وكان معاه حتى امراء من الاسره. وفي رساله طلعت من الشيخ صالح ابو حديد للخديوي اسماعيل مؤداها، يعني ان انت هتتولى حكم مصر. وبنقول تاني ان الخديوي اسماعيل ما كانش له في الاولياء ولا في المشايخ ولا في الدين اصلا، بس عند الكرسي
كل حاجه بتتغير. الخديوي اسماعيل بيعتقد في الشيخ صالح ابو حديد، واول ما تولى الحكم في السنه الاولى من حكمه اللي احنا بنتكلم عن 1280 هجري 1863 ميلادي، جه بنى له الجامع ده. كان الشيخ صالح ابو حديد مات وعمل له الجامع هنا، لدرجه ان علي مبارك ما عجبوش الكلام ده وكتب: وهو جامع عظيم لم يبنى لغيره من الافاضل من ذوي العلوم والمعارف الذين انتفع الناس بمعارفهم وعلومهم، ولكن هي عاده الفها المصريون منذ القدم. انت تعتقد في الاوليه، وانك تيجي تبني الواحد كان قاطع طريق جامع وما بنتش بقى لاصحاب العلوم والمعارف. الجامع لو بصينا على عمارته، هو عمل هنا ده حرم للجامع زي الجوامع العثمانيه بالظبط اهو، وفي النص في ميضأة، وعامل بقى الطراز اللي هو الاوروبي. شوفوا بقى هنا الرسومات، شغل بقى الروكوكو دي. هنا الناس تجدد منها وضوءها، لان في مكان تاني جنبنا الباب ده لو شفناه من بره هنلاقي مكتوب عليه الوضوء سلاح المؤمن. هصوره لكم من بره دلوقتي اهو، مكتوب حتى اسم اسماعيل اهو، اسماعيل، وتحتها 1280 اللي هو الخديوي اسماعيل. في جنبنا هنا ده مكان الوضوء بقى اللي هي دورات المياه. شوف جامع ضخم وجميل وناس كتير ما تعرفش عنه حاجه للاسف. الجامع اللي جنبنا ده هو جامع السلطان الحنفي، اللي هو ده المأذنه بتاعته اهي. ده ملوش علاقه بالجامع بتاعنا، ده جامع تاني وهنتكلم عنه ان شاء الله في حلقه لوحده. الخط ده والكتابات اللي كتبها عبد الله بيك زهدي، اللي هو يعني اعظم خطاط في مصر ايام الخديوي اسماعيل وفي الوطن العربي كله. كل الكتابات دي بتاعته. وعندنا هنا دكه مبلغ برضه اهي، شايفين ملقف هواء اللي نادر لما بنشوفه في الجوامع. هنا المحراب والمنبر، يعني احنا بنتكلم في عصر الخديوي اسماعيل فبنقول برضه ان الحاجات كلها بتبقى يعني على الطراز بقى الحديث بقى الاوروبي، كلها حاجات مودرن اهو. السقف اهم حاجه بقى هي القبه، الضريح اللي عمل عليه مقصوره من البرونز، وكاتب الايه القرانيه: الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ملناش دعوه بقى بالقصه القديمه اللي احنا قلناها دي، المهم هو بقى ولي صالح. دي مقصوره من البرونز اهي. القبه اللي فوقها من اجمل القباب، الشغل فيها من جوه جميل قوي، اللي اتعملت ايام الخديوي اسماعيل. برضو كتب على المقصوره هنا: صالح الدارين اهي. مش كده وبس، ده الخديوي اسماعيل بنى كمان قدام الجامع في الشارع، عمل سبيل وعمل مدرسه اهو، ما زالوا موجودين لغايه النهارده. ده السبيل والمدرسه، ودي تاني مأذنه جامع السلطان الحنفي، وده المدخل الرئيسي، ودي المأذنه العثماني بتاعته اهو. عشان الناس اصلا لما بتيجي هنا بتفكر ان دول جامع واحد، لا ده مأذنه الجامع بتاعنا اللي هو الشيخ صالح ابو حديد، ودي القبه بتاعته. ده الباب اللي انا وريته لكم من جوه، اللي احنا قلنا باب الوضوء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الوضوء سلاح المؤمن. ودي الامضه بتاعت عبد الله بيك زهد اللي هو الخطاط، ده التوقيع بتاعه اللي قلنا كان اهم خطاط في مصر وقتها. شوفوا بقى السبيل الجميل ده، كان ايام الخديوي اسماعيل يتبنى سبيل ومدرسه، مش سبيل وكتاب زي العثمانيين. من اول بقى محمد علي بقى سبيل وجنب منه مدرسه اهو. شايفين ده السبيل الجديد اهو. يعني كل المؤسسه دي اختزلت بقى واختصر النهارده في الشكل اللي انتم شايفينه. تاني دي الشارع ده اسمه شارع السلطان الحنفي، اللي هو متفرع من شارع مجلس الأمة. احنا بنزور الاماكن دي كل يوم جمعه. الجمعه الجايه اللي هي 9 يونيو عندنا جوله لمنطقه تحت الربع والسكريه وباب زويله وجامع المؤيد شيخ. هنبدا الساعه 10 من قدام جامع الست فاطمه شقره اللي هو خارج باب زويله. وعندنا كل يوم الاربعاء الدائم مع الدكتور محمد الششتاوي، بنتكلم بقى في حلقات مسلسله في التاريخ، واحنا بنتكلم دلوقتي عن دوله المماليك الجراكسه.
تقدروا تتواصلوا معانا عن طريق رقم الواتساب اللي موجود على الصفحه. ما تنسوش تعملوا شير. نشوفكم ان شاء الله في اثر جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.